مثلها مثل يناير تاعو. هذا واش جرت علينا هذه الكارثة تاع الأمازيغية. لا لا، الله يلعنها. واحد يقول نص كلمة عن الكلب ابن الكلب نتاع ماسينيسا تدخلوا الحبس. اما تسقموا رواحكم ولا خرجوا لها طيطي، ولا باللي هذه البلاد ملك الماسينيسا وملك للوندان وملك للبيزنطيين وملك للرومان، وملك المسلمين ما عندوش فيها الحق. قولوها صراحة. سي الرئيس تفضل، ها وين الغجري ابن الغجري رئيس جامعة بجاية، علاش ما يديرش الامتحان نتاع الناس باللغة الأمازيغية نتاعو؟ ها الأمازيغية اللي صدعتونا بها، خربتوا بها البلاد، فككتوا بها الوحدة، دمرتوا بها الجزائر. هاد الناس هادو من النهار الاول احنا قلنا لكم ما كان لا امازيغيه لا قدور لا بن علي. هذه المنطقة صنعها الاستعمار.